وصلنا دوك للاسم تاعنا اليوم في اوتو برو 2008. الوغ 2008 هو اول كروس اوفر اوربان عند بيجو، والجيل خرج توا 6 سنين نفس البلاتفورم مع ال 208، ورغم اللي كان يظهر ان تي بريك سور الفي عجب برشا في العالم وفي تونس. اما اليوم تبادلوا الكل، وهذا الجيل الثاني ولا عنده شخصيه قويه تقول ان فري اس يو في. كيما لي اس يو في الكابو ولا مستوي لي جونت كبار، حتى في الجاباري نتاعها اكبر من قبل، ربحت 14 سنتي في الطول، في الكل 4 متر و30 سنتي مش شويه. كيما قلت لكم عندها زاده نفس البلاتفورم مع ال 208 كي ال 208، دونك نلقاو زاده لي ميم كود ستيليستيك في اللافوي، لا سيناتور لومينوس اون غريف هوني الاد لي فو دو جور اللي ماشيين بالطول، نفس الكالندر زاده. وكيما على الموديلات بيجو الجدد توا نلقاو اسم الموديل الكابو موتورز. ان ديزاين ديناميك دونك اكثر من قبل، الشبابك ماشيين وصغار ونين دو توا فيونت، دي بيرسوناليزاسيون بوسيبل زاده كيما على موديلنا اليوم بيكولور اورانج اكحل في السقف، حتى من لي بار دو توا كحل. يذكرنا زاده لا 3008 اللي ربحت بوكو دو بري، منهم لو بريستيجيو بري دو فواتور دو لاني، اي سي نورمال نفس الديزاينر اللي يصور الزوز كراب، وهذه حاجه باهيه. بالتالي هوني زاده سي اغريسيف سبورتيف، ان ديزاين مزيان انا يعجبني برشا، سيناتور لومينوس اون غريف، نعاودوا نفس الكلام هوني جاودوا فيها برشا. عندنا دي كروم زاده في الكهرباء بور فير ان رابيل افيك لا دوبل سورتي ديشابمون في الموديل نتاعنا جي تي. الوغ من الداخل سي كوبيي كولي مع النوفيل 208، حتى في كلامي كوبيي كولي نفس الكلام. عندنا قدام السائق لاي كوكبيت هذا افيك لي كونتور سور الفي، لو فولون كي العاده اصغر من الفولونات الاخرين، هوني امي بلا يعني مستوي من اللوطه ومستوي من الفوق، يعطي اون سونساسيون سبورتيف à deux branches كيما تنجموا تشوفوا. عندنا لي توش بيانو تحت لو غراند ايكران نيميريك، وين نلقاو فيه الجي بي اس، ابل كار بلاي، زاد الانترفاس تاع التليفون تبدا موجود في الاكران. مزيانين ياسر يزيدوا في الجوده نتاع الكهرباء كيما هوني ليفي كربون على البلانش دو بور، لا سوربيكور فيرت، الكريسي سبور، une finition GT là. Il met en compte ça chez une boîte automatique, un frein électrique, différents modes de conduite, حتكشي التوا panoramique. اللي داخلين بيجو ولاو دونك كيما البراني تحسنوا برشا في الشكل نتاعهم وحتى في الجوده. ال 208 وال 3008 بيجو ماشيه دونك على نفس الطريق مع الكهرباء هذه، الهدف نتاعها واضح، توصل كهربتها للدرجه الاولى. الوغ من التالي عندنا فضال الساقينا، انا طولي فوق المتر و80، الكاردو توا قد رغم اللي ربحنا 14 سنتي في طول الكهرباء، لومباتمون خساره ما ربحش ل 14 سنتي، نلقاوهم خاصه في الكابو موتور ربحنا 6 سنتي، راح نحسوا فرق مع الموديل القديم. Alors في وسط cette nouvelle 2008 في وسط une 208 surélevée, position de conduite أعلى، فيزيبيليتي باهية، الباربريز كبير هذا، زيد لي كونتور surélevés كالعادة نرجع نحكي لكم عليهم على البرانسيب هذا، يسهلوا السياقة، ما عادش حاجنا بمافيشاج تاتوت، عندنا كل شيء قدامنا. الفولون هذا زاد تحفون ياسر صغير، بون بريزون مان، نحسوا مليح الكهرباء، كل شيء واضح قدامنا. اليوم نجربوا في الفيرسيون 130 شيفو، الموتور هذا نعرفوه موجود على 3008 في تونس، اما هوني الكاروسة اخف دونك يزازي بالمرتاح، لي بيرفورمانس باهيين، 1 لتر 6 باش يكون زاده موجود في تونس لا فيرسيون 100 شيفو 1.2 اللي باش طايح في سوم الكهرباء، قل شويه قوه اما ديزافونتاج نربحوا في الديوانه ودونك في سوم الكهرباء.
Peugeot خدمت برشا زاد الكونفور نتاع كهربتها في لي سسبونسيون حتى في الانسونوريزاسيون في الفيتراج. خشنا الفيتراج تاع السرعه نتاعنا 60 كيلومتر في الساعه وما نسمعوش برشا حس رغم اللي فما شتي. حتى في لي فيراج الكهرباء عندها اون بون توني دو روت. الفولون هذا واللونغ دو براكاج نتاعو يعاون باش ندخلوا في الفيراج باش نخطفوا الدوره نتاعنا. بوات مانويل ولا او تي 8 اللي عندها 8 فيتيسات. انا اليوم حبيت نجرب البوات مانويل خاطر نذكرها في الموديل القديم كانت عندها كيلكو زاكو. اليوم صلحوا الديفو هذا كيما نشوفوا قدام السائق. البلانش دو بور خفيفه عندنا حاجه مزيانه ياسر باللي كونتور هذا 3 دي انا نشيخ عليهم. لو تري غران ايكران هذا شويه في السهون كهو لي توش بيانو نردوا بالنا موجودين في فرنسا. القنطره هذه متعدي كان كهرباء. On a ZA un port USB هوني un port USB 3 ZA de 3e génération donc اخر تكنولوجيا في وسط 2008 منهم les 10 haut-parleurs هوني فوكال qualité نتاع son. Une montée de gamme donc قوية عند Peugeot من 3008 بعد 3008 508 208 واليوم c'est 2008 حتى كان فما كالكو بلاستيك دور. الجودة تحسنت برشا على قبل كيما قلت لكم. حتى الفضاء اللي في وسط الكهرباء دايوغ ما نحسوش روحنا في ان بتي كروس اوفر اوربان قريب من 3008 قد ما ولات اوسع من قبل. بالنسبه لتونس باش ناخذوا اكثر معلومات على الموديل هذا مع ألفا بن جماعه ما قبل هذا تتفرجوا تاع لوكازيون اوتوبرو. في اللوكازيون اوتوبرو الجمعة هذه اخترنا لكم زوز كراهب اون بون ايتا بي ام دبليو اكس 1 فول اوبشن فينيسيون ام وسيات ليون توت اوبشن زادا. الاكس 1 فينيسيون ام 18 اي توت اوبشن من عام 2017 لونتروتيان نتاعها اجور وماشيه 57,000 كيلومتر. من بين لي زوبسيون اللي فيها باك ام اكستيريور، جونت الو ام، phare xénon, toit ouvrant panoramique, seuil de porte M, finition M intérieur, boîte automatique, démarrage sans clé, caméra de recul 360 ou grand écran. Les avantages, il y fait le BM X1 تاع اليوم, finition M, toute option ou l'entretien تاعها à jour. Sous le BMW X1 132 مليون. الكرهبة الثانية في اللوكازيون أوتو برو هي سيات ليون توت اوبسيون من عام 2016 بروميير مان ماشية 75,000 كيلومتر. لي زوبسيون اللي فيها فار فول ليد، toit panoramique ouvrant, jante alu, rétroviseur électrique, caméra de recul, radar de stationnement ou volant cuir multifonction. سوم السيات ليون تاع اليوم 58 مليون و500 دينار. كان عجبتكم البي ام دبليو اكس 1 ولا السيات ليون وتحبوا تشريوها اطلبونا على 54 220 220 وانتم زادا كان عندكم كهرباء وتحبوا تبيعوها اطلبونا على نفس الرقم. كملوا دونك لي سيم تاع سيت نوفيل 2008 بعد لي فيرسيون ايسونس اللي جربناهم قبيله موجودين توا في فيرسيون الكتريك من غير حس. كما تنجموا تلاحظوا خساره ماهيش باش تكون موجوده في تونس. الليجيسلاسيون والدوله ما تشجعش لي فواتور الكتريك في بلادنا. دونك باش نحكيو توا على الموديلات اللي يخصونا اللي باش يكونوا موجودين في سوق التونسيه. معنا ألفا بن جماعه قدموها ريسبونسابل ماركتينغ بيجو. ألفا بونجور. بونجور صبري. حبيت نعرف شنو هما لي موديل اللي باش يكونوا موجودين لي فينيسيون لي موتوريزاسيون وقت باش نلقاو 2008 في سوق التونسيه. La nouvelle Peugeot 2008 باش تكون موجودة في تونس إن شاء الله au mois de juin 2020. On va la ramener avec deux motorisations, 100 chevaux, boîte manuelle et la 130 chevaux, boîte automatique. Elle est déjà مجربينها avec la 3008 et on va avoir des versions actives Allure et GT Line. D'accord, donc GT Line 2008 GT Line باش تبدا موجودة في تونس.
واضح ألفا شنو هو l'objectif نتاعكم توا بالSUV؟ L'objectif de Peugeot, la nouvelle 2008, c'est d'être leader dans le segment des B-SUV. Ou Inch'Allah, avec ce nouveau véhicule qui est un extraordinaire SUV, nous, l'objectif est. D'accord, merci. Merci Sadri. Voilà, حلقتنا متاع اليوم وفات ان شاء الله عجبتكم avec cette nouvelle Peugeot 2008 هوني من فرنسا. انا نعطيكم موعد الجمعه الجايه نفس الوقت نفس القناه pour de nouveaux essais. Salut. Take my eyes open.